سلام البنات، salut tout le monde، azul fellawen، مرحبا بكم في قناتنا لمرة أخرى في قناة كيتا دي زاد. Je tiens d'abord نشكركم كامل للناس اللي تفاعلوا مع la vidéo تاعي، la dernière vidéo اللي حطيتها. نشكركم بزاف بزاف وفرحتوني، وربي يفرحكم ان شاء الله كما فرحتوني. كما راكم تشوفوا، اليوم فيديو جديد، وعلى حساب العنوان نتاعو وشنو هو، اللي هو راني نجهز كما كامل البنات، بصح هاد الخطرة نجهز لي حاجة spéciale، ماشي خطبه، ما ماشي زواج، ماشي mais حاجة واحدة اخرى. ما نقولها لكمش دوك، mais نخليها لكم مفاجاة باش تتبعوا la vidéo. Alors هنا كما راكم تشوفوا راني ندور في الحوانت، في المارشيات، باش نشري، باش نقضي واش خصني كاع، parce que حنا البنات على بالكم باللي حكايتنا حكاية وقضياننا قضيان، يعني que ce soit جهاز تاع العروسه، جهاز تاع حاجة واحدة اخرى، يعني اي حاجة، كيما نقولوا البنات toujours la liste تاعها طويلة. Donc كيما قلت لكم راني خرجت مع يما واختي ورانا نحوسو برا ونجهزو واش نشرو. ومن بعد كيما قلت لكم ما قدرتش نصور لكم en détail، parce que تشري لازم ت concentrer، لازم تشوف، تسمى واعر شوية. Alors قلت pourquoi pas نوري لكم واش شريت كاع على خطره، au lieu نوري لكم شوية شويه. راني هنا مع اختي في ال chambre، نوري لكم directement من الفاليزا، مازال ما صقمتهمش، حطيتهم برك في الفاليزا ونوري لكم واش شريت. هنا كيما راكم تشوفوا شريت بلايغ، pantoufles و des Crocs. هذو شحال شابين بزاف بزاف، عجبوني بزاف. كما راكم تشوفوا الحالة كاع مخلطه في الفاليزا، à chaque fois نشري ندير داخل، à chaque fois نشري ندير داخل، و جا الوقت وين لازم نصقمها ونستفها parce que قرب الموعد نتاعي. هنا كما راكم تشوفوا نوري لكم كامل واش شريت au fur et à mesure تاع la vidéo. Par contre هادو les paires de draps، هادو اللي راكم تشوفوهم، هادو عطاتهم لي اختي cadeau من عندها، عطاتهم لي cadeau، ربي يحفظها ويطولها في عمرها ويرزقها ان شاء الله ما تتمنى. قالت لي هاكي نعطي لك deux paires de draps، هادو جايين شابين بزاف، عجبتني la couleur و surtout la qualité عجبتني بزاف بزاف. قلت لها يعطيك صحة اختي، ان شاء الله ربي يعوضك ما خير. قالت لي انتي نعطيهم لك cadeau من عندي. كما راكم تشوفوا في تجي فيها housse، matelas و drap وزوج مخايد. Par contre هذا c'est une housse couette، تجي كيما راكم تشوفوا فيها dessin تاع لندن. كنت تشوفوا la qualité تاعها شحال شابه، ما t'imaginez. وتجي معاها un drap و مخايد، كيما راكم تشوفوا. يعني des fois مليح الانسان يستخدم des housses couettes plutôt que يشري بزاف نتاع les couettes. Ensuite جينا نشوفوا les pyjamas اللي شريتهم. كيما راكم تشوفوا ما شريتش بزاف صوالح، يعني ما نكذبش عليكم باش نقول لكم انا من الناس اللي تبذر بزاف، ما نبذرش، ديت برك واش نسحق، que ce soit les draps، que ce soit les pyjamas، جبب تاع الدار هادو اللي راكم تشوفوا فيهم شحال عجبوني، شحال خفاف. يعني ماشي من الناس اللي تبذر تشري 10 حوايج هكذا ولا non، شريت برك واش نسحق. و كما راكم تشوفوا شريت شوية منها شوية les bustiers، كما راكم تشوفوا في زو، وشريت تاني طاقم الصلاة اللي هو بزاف important، وشريت بزاف تقاشر، شريت كاع les modèles parce que تقاشر c'est important dans la vie، بلا ما نحكي لكم الحكايه، يعني كل نهار تروح فرده والاخرى تقعد. وشريت تاني سرابت، كما راكم تشوفوا شريتهم séparés parce que كي يجو kit يجو غاليين بزاف، وانا مانيش حابة نبذر، و la qualité تاعهم بزاف شابه. وشريت تاني des bonnets، كما راكم تشوفوا، نوعت شوية الالوان، cache-cou و قفازات ولا ما باش les gants كيما تقولوا نتوما. علاه؟ Parce que راني رايحة المنطقة باردة شويه، باردة بزاف ماشي شويه، donc j'étais obligée نشري صوالح هذو كاع parce que كيما قلت لكم تما كاين بزاف البرد. وشريت تاني des casquettes parce que انا نحب les casquettes، ما شريتش بزاف، قلت لكم شريت زوج هكذا ن dépanner بيهم في الاول ونزيد نشري après، ماشي مشكل. En plus رانا في période تاع الشتا، donc ما نسحقش بزاف. هنا راني مع اختي بدينا نستفو في الفاليزا، و يعني حرت كيفاش نستفهم باش يجي كاع قشي داخل. راني مع toujours مع نوري لكم à chaque fois، au fur et à mesure نوري لكم. هنا راني جبت ديت معايا un sac classique et une pochette، ما حبيتش نكثر. وديت تاني تريكوات، شريت كما راكم تشوفوا 5 تريكوات يعني نلبسوهم داخل، و deux les ensembles هذو. En réalité شريت 3 mais وريت لكم برك زوج. Les ensembles هذو ال qualité تاعهم بزاف شابه. Alors بالنسبة للبنات اللي راهم يحبوا نعطي لهم l'adresse ولا منين شريت حوايج هذو، خلوا لي commentaire ولا بعثوا لي في الانستغرام، parce que درت affaire بزاف شابه، والقش هذا درت فيهم بزاف les affaires. وشريت تاني سراول اللي c'est très important، شريت boyfriend وشريت slim وشريت تاني واحد خفيف للصيف هكذا كي يسخن شوية الحال، ماشي الصيف، كي يسخن شوية الحال نلبسو، parce que كيما قلت لكم البرد. Voilà، راني نوري لكم شوية شوية واش شريت كاع. Alors هنا بالنسبة لي الدوزان تاعي باش نربح بلاصة في الفاليزا لازم لي دبرت هاد التدبيره كيما نقولوا، وين نحطو الدوزان تاعي في ال sachet هذاك وتجبديه ب l'aspirateur يولي ورقة وتربحوا بزاف بزاف بلاصة. كيما قلت لكم surtout للناس اللي رايحة voyage ولا رايحة تسحق بلاصة في الفاليزا، يعني هذه فكرة بزاف شابه. Toujours راني بديت مع la deuxième valise وين حطيت فيها غير صوالح تاع الدار، قش تاع الدار ولا كيما نقولوا بيجاما وكاع الاخرى حطيت فيها قش تاع برا. ورانا toujours نسيو كيفاش نربحوا البلاصة وكاع. Ensuite درنا pause، رحنا كلينا فطرنا في الدار. درت لنا الاخت الكريمة درت لنا كسره محشيه الله الله بالفروماج، جات الله الله شهيتكم في الجنة بزاف بزاف. Ensuite كان عندي شوية شغل برا مع التحضيرات وكاع، و la vidéo جاتني شوية طويلة donc قسمناها en deux parties. Donc directement تسنوني في فيديو 2 ان شاء الله نكمل معاكم ونبارطاجي معاكم المفاجاة نتاعي.